دونك لنا قلنا هذوما لي كاركتيرستيك نتاع لي لوا فونكسيون ديسكريت. لازم نعرف فونكسيون دو probabilité, الفونكسيون دو ريبارتيسيون. لنا فونكسيون دو ريبارتيسيون فوالا, والespérance والvariance. Voilà. Donc une fonction qu'on a de répartition. Donc on a في الكا جينيرال كيبدا عندي لوا كيلكونك كي تبدا عندي اون لوا مثل بريديفيني مثل باش نبدا مثل باللي لوا اوزويل ديسكريت باش نخدموا لهم لي كاركتيرستيك نتاعها بنفس الطريقه. اللوا الاولى هي شنو سميناها شنو قلنا اللوا نيميرو 1 يونيفورم ديسكريت يونيفورم ديسكريت. شنو هي الفونكسيون دو probabilité نتاعها كي تبدا لوا يونيفورم؟ نقول لك x elle suit une loi uniforme de paramètres 1 sur n. En fait, la probabilité نتاعها شنو هي؟ p de x est égal à x est égal à 1 sur n si x est égal معناها 1 2 3 حتى لل n وتاخذ 0 سينو. هذه تتسمى لوا يونيفورم ديسكريت. شنو ليكزامبل اللي قلناه في الكا تاع اليونيفورم ديسكريت بكري كي حكينا شويه كيما ليكزامبل دو كوا ان فيت. ليكزامبل نتاعنا هو لونسمون دان دي non truqué. شو معناها ان دي non truqué؟ lancement d'un dé non truqué شو معناها؟ معناها لي زيتاب كلهم عندهم نفس البروبابيليتي. قداش لونيفير نتاعي في الدي؟ قداش لونيفير؟ lancement d'un dé non truqué قداش لونيفير؟ 6 monsieur. أي 1 2 les étapes possibles معناها 3 4 5 et 6 هيك ولا؟ حاجة أخرى قداش البروبابيليتي نتاع الاكس يقال 5 باغ اكزومبل يقال كوا 1 sur 6 صحيح ولا؟ وقداش البروبابيليتي نتاع الاكس يقال 7؟ قداش بي دو اكس يقال 7؟ 2 sur 6 اكس يقال 7 ما عنديش 7 لنا دونك بي دو اكس يقال 7 تطلع يقال 0 يقال 0. قداش البروبابيليتي نتاع الاكس يقال موان 0 صحيح. معناها اذا كان ما نكونش موجود في ليزيتا هذوما بوسيبل ديما البروبابيليتي يقال 0 يقال 0. سا كونفيرم التيوريم اللي حطيناه الفوق ولا 1 سور ان اذا كان ناخذ فالور من 1 حتى ل ان وتاخذ 0 سي نو. فهمنا؟ اسكو نجم نحكي لنا نجم نعمل تابلو نحط فيه البروبابيليتي الكل. هذا شو اللي عندي لنا اللي كان جو شيرش ا ميتر لي زيكس لنا شنو قلنا 1 2 3 4 5 6. قداش بي دو اكس يقال اكس؟ 1 sur 6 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 1 sur 6. قداش l'espérance دو اكس في الكا هذا؟ l'espérance دو اكس يقال كوا؟ ما هو باش تعمل اكس فوا بي دو اكس est égal à x. قداش هذه؟ 2 fois 1 sur 6 قداش؟
هي نورمالمون باش تطلع تيقالها اوتوماتيكمون باش تطلع ان بلس 1 سور 2 اللي قداش اذا كان نعرف يعني ديريكتومون ليسبيرونس دو اكس دو لوا يونيفورم قداش ان بلس 1 سور 2 الان قداش احنا لنا قداش الان مو 6 ولا 6 بلس 1 7 سور 2 وي قداش 7 سور 2 3 ادمي 3 ادمي اللي كان نعرفها يعني ديريكتومون عندي الحق نطبقها راه البروبريتي دون لوا يونيفورم 1 sur 3 مسيو ها 1 sur 3 معناها ان 1 sur 6 2 لا انا عطيتك فورمول ديريكت ثاني قلت لك اذا كان اللواء يونيفورم ديسكريت ان بلس 1 سور 2 اللي هي ان قداش ان نتاعي هي قالها 6 لنا 6 بلس 1 7 7 سور 2 ان هذه جراند ان فهمنا وي اسمعني باش نطلعها تو ليسبيرونس بالطريقه العاديه ما هو نعمل اكس فوا بي دو اكس 1 سور 6 ولنا 2 سور 6 ولنا 3 سور 6 4 سور 6 5 sur 6 6 sur 6 راه نجمعها ما اظن ما باش تعطيني 1 بلس 2 بلس 3 بلس 1 نقسم sur 6 قداش تعطينا اسبيرونس دو اكس هي عباره ان فوا 1 بلس 1 هذه 3 6 10 15 21 باش تعطينا 21 sur 6 نجم نسامبليفي بار 3 من فوق واللوتر 21 sur 3 قداش 7 و 6 sur 3 تعطي 2 اوكي تيجال 3.5 لقينا نفس الريزولتا اماني طبقت استعملت الفورمول اللي نعرفها يعني قلت ليسبيرونس كي تبدا عندي لوا يونيفورم ديسكريت ليسبيرونس بتاعها تيجال ان بلس 1 سور 2 نفس الحكايه نجم نطبقها للفاريونس دونك اني جوري بيزوان دو كونيتر لي كاركتيرستيك تاع لوا يونيفورم شنو لازمني نعرف عليه لوا يونيفورم تبدا لوا يونيفورم ديسكريت لازم نعرف ليسبيرونس نتاعها شنو قلنا تيجال ان بلس 1 سور 2 واللي اذا كان باش نخدم الفاريونس ما باش نعطيكم الفورمول ديريكتومون الفاريونس دو اكس يجال كومبيان يجال ان او كاري موان 1 سور ان او كاري موان 1 سور 12 ما شنو لازمني نعرف الحاجات اللي نحفظها ليسبيرونس نتاع لوا يونيفورم والفاريونس والفونكسيون اللي باش تعطيني البروبابيلتي يعني سهله هي اون فيت 1 سور 1 كاين اذا كان اكس على بارتيان لانترفال من 1 حتى ل ان لونسومبل من 1 حتى ل ان فهمنا شنو لازمني نعرف في الكا مثلا سيبوزون اني باش نمشي للكور باش نمشي للكور ونلوج على اللوا الاولى او اللوا شنو هي لوا يونيفورم ديسكريت شنو البروبريتي نتاعها لي بروبريتي اللي موجودين لنا غادي نشوفوا ولا اي مسيو ليسبيرونس ان بلس 1 سور 2 والفاريونس ان او كاري موا هذوما تحفظوا فوالا والفونكسيون دو بروبابيلتي هاني ساهله لنا في الكونتكست نتاعنا هي تيجال 1 سور ان فهمنا تو ولا ما اون با بوزوان باش في اللوا في الكونتكست هذا اللي كان عرفتها اللوا يونيفورم وهكذا هذه فونكسيون دو بروبابيلتي هذه فونكسيون دو بروبابيلتي دونك ثلاثه حاجات شنو قلنا اسبيرونس فاريونس وفونكسيون دو بروبابيلتي فما اللي يسميها دي بيز هذا في الكا ديسكري ما هما جينيرالمون دي بيز تعملوها في الكا كونتينيو انا نعرف الفونكسيون دو بروبابيلتي وهذه باش تعطيني الجراند اف فونكسيون دو probabilité فهمنا توا في اللوا يونيفورم ديسكريت اذا كان باش نرجع توا لل en fait je vais revenir للكونتكست نتاع لا دوزيام لوا معناها دوزيام لوا شنو عندي en fait là donc je vais قلنا اللوا نيميرو 1 شنو هي لوا يونيفورم continu discrète plutôt je continue الدوزيام لوا اللي هي تسمى اللوا دو برنوي
خاطر البرنوي هي اللي باش تعطيني البينوميال، منها باش تمشي بها بينوميال. خلينا نبداو واضحين. ديما في الكام تاع البرنوي عندي دو زيتاب كيما مثلا الاكسبيريونس الياتوار اللي فيه السكسي وليشيك. اكسبيريونس aléatoire اللي هي lancement de pièces de monnaie. de pièces. قداش عندي من étapes possible pièces de monnaie؟ 2. اي ما عندي بيل بيل وفاس. نجم واحدة نعطيها 1 والاخرى نعطيها 0 وال1 ça représente un succès c'est un gain وهذه ça représente un échec هيك ولا؟ اي فوالا. معناها لونيفير نتاعي لونيفير ولا سيبور هو يسمى سيبور هو سيبور دو اكس اللي هو لونيفير دو اكس خاطر يستعمل في كلمه سيبور دو اكس تيجي كوا تيجي 0 ولا 1 وقداش البي دو اكس يقال 1 بروبيتي تاع الربح نسميها بي وقداش البي دو اكس يقال 0 باش نسميها كيو. وشنو هي الفونكسيون دو بروبابيليتي في الكا جينيرال توا تبدا عندي اون لوا يونيفورم من غير ما نقعد نعمل في ديمونستراسيون خاطر موجود ديمونستراسيون في الكور انت ماكش مطالب باش تعاودها. البي دو اكس est égal à xi في الكا d'une loi de Bernoulli هي p à la puissance xi fois q à la puissance 1 moins x هي دي الفونكسيون دو بروبابيليتي والكيو تيجال 1 موان بي. البروبابيليتي تاع ليشيك هي 1 موان البروبابيليتي تاع السوكسي. ولي كاركتيرستيك نتاعها كي تبدا اون لوا بينوميال ليسبيرونس دو اكس est égal à p والفاريونس دو اكس est égal à p fois q. فهمنا؟ انا كي نرجع يعني توا نمشي نتعدى بعد نلوج على اللوا اللي تجي بعدها. لوا دو برنوي شنو لازمني نعرف لوا دو برنوي؟ هاي لي بروبريتي شنو قلنا لازمنا نعرفوا ان فيت لنا ليسبيرونس هاكا ليسبيرونس والفاريونس هاكا بي فوا كو. واضح ولا؟ دونك هذوما لي ديفيرونت كاركتيرستيك وبيان سور الفونكسيون دو بروبابيليتي. هو قلنا بون il n'a pas spécifié اما الفونكسيون دو بروبابيليتي فوالا هذوما لي دو كاركتيرستيك نتاع اون لوا شنو سميناها لوا دو برنوي. هو ذاك علاش ديريكتومون بعد تعدى للتروازيام لوا اللي هي تسمى اللوا جيومتريك. لا بينوميال بعد قبل الجيومتريك لوا بينوميال. اللوا بينوميال هي شنو؟ هي en fait on répète نعملوا ريبيتيسيون n fois بالنسبه للبرنوية on répète le Bernoulli n fois. معناها عباره كل السكسي والشيك اللي حكينا عليه بكري وكل اللونسمون دو بيس دو موني كي نعاودها برشا مرات وتل كو لي ايفينمون ils sont indépendants indépendants sont les événements خاطر اللونسمون دو بيس دو موني الدوزيام لونسي ما عندها حتى علاقه بالاولى. هذاك علاش دونك الكا بينوميال لازم لي ايفينمون يكونوا indépendants وكل ايتا فيه دو بوسيبيليتي échec ولا سوكسي. لأن باش نحكي على الانديبوندونس entre les événements. شنو لازمني نعرف على اللوا بينوميال؟ الفونكسيون دو بروبابيليتي هو ساعة اسمعني كي نلعب باغ اكزومبل شنو باش نبسط الحكاية مثلا سيبوزون اللي اني باش نلعب ان جو 3 فوا
فيه ربح وخساره باش تعمل لونسمون دو بيس دو موني. معناها اون لونس لي بيس دو موني 3 فوا. قداش مره نجم نربح؟ لونيفير بتاعي شنو باش يكون؟ هو نجم نربح الجمله في 3 مرات هذوكم، نجم نربح مره بركه، نجم مرتين، كيما نجم 3 مرات. فهمنا؟ Ça dépend du hasard bien sûr. Donc لأن l'univers نتاعي en fait في الكا جينيرال هو من الزيرو حتى للان. كا جينيرال من الزيرو حتى للان. وقت نقول x elle suit une loi binomiale de paramètre n اللي هو قداش من مرة باش نعاود الاكسبيريونس، والبي هي البروبابيلتي نتاع السكسي. البروبابيلتي نتاع بي دو اكس يقرا بي تي اكس نتاعنا هي en fait قداش مرة باش نربح أنا. P à la puissance x وقداش مرة باش نخسر Q à la puissance n moins x، وهذه باش نعمل سي اكس بارمي ان باش نشوف وقت البلايص اللي نربح فيهم، معناها وين نربح وين نخسر بالضبط. البروبريتي نتاع اللوا بينوميال ليسبيرونس دو اكس ايتيغال ان فوا بي، هذوما الحاجات اللي تحفظوهم. والفاريونس دو اكس ايتيغال ان فوا بي فوا كو. معناها الفرق بين البينوميال والبرنوي سي كو ضربت فوا ان، ومن بكري كانت بي ولات ان فوا بي، بكري كانت بي فوا كو ولات ان فوا بي فوا كو. فهمنا؟